السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله راكم بخير وبصحة وعافية. اليوم إن شاء الله راح نشارك معكم كيفاش نهيئوا زيت الثوم. إذا هنا عندي ثوم تكون مليحة، يعني المهم تكون ثوم بلدية، ما تجيبوهاش مستوردة. احنا عندنا في البلاد يقولوا له كاين نوع ذكر ونوع أنثى يخدموا بالذكر. ثوم نشوفها نوعية مليحة نشريها ونخدم بها. الزيتون ضروري يكون زيت زيتون طبيعي غير مضاف اليه الملح، و كما تحبوا. حبيتوا ديروا تاع الحجره، حبيتوا ديروا اللي يجوز في الالات هذوك تاع الكهرباء، ولكن افضل شيء يكون هكذا طبيعي تاع الحجره تاع المعصره. لقاو الداخلي هذاك تاع الثوم لونه اصفر ولا بني ولا نحوه، اللي يكون لونه اخضر كبير نحوه، كي يكون هكذا صغير خلوه عادي ما يهمش. قطعوا نتوما الاغلبيه على زوج ونحطوهم هنا داخل زيت الزيتون. ضروري انكم تغسلوهم، بعد لازم تنشفوه مليح مليح. تاع زيت الثوم هدايا مليح بزاف بزاف للمشاكل الصدريه. السعال اللي يكون كي تكون عندكم السعله وتكونوا رايحين ترقدوا تجوا ترقدوا ما تقدروش، كل ما تبلعوا الريق تشعرون وكأنه الحلق تاعكم فيه هكا يحرق ولا امر من هذا القبيل. نافع جدا في هذه الحاله هذه. كذلك في التهاب اللوزتين تغرغروا به، يعني تشربون كميات وغرغرون بها ثم تبلعونها عادي. كذلك مليح لأي مرض يكون في الأمعاء، في القولون، الفطريات هذوك اللي يكونوا. كذلك الجرثومة المعدة. وشنو كي نقول لكم مثلا كما هذا مليح جرثومة المعدة ماشي وحده، لأنه طبعا وحده لن يسمن ولن يغني من جوع، وحده ما راهوش رايح يعاونكم في جرثومة المعدة. جرثومة المعدة بروتوكول كامل علاجي، بعض المكملات، وكي نزيدوا زيت الثوم في الاكل تاعنا ولا نشربوه كي نكونوا رايحين نرقدوا طبعا رايح يمد لنا نتائج ما شاء الله رائعه. هذه قاروره تاع زيت الثوم قديمه كي توصل لكم هكذايا. اذا كنتوا شايفين روحكم راح تستعملوها قريبا خلوها باش يبقى مركز هكذا الزيت هذاك، واذا شفتوا يعني ما كنتوش رايحين تستعملوها قريبا زيدوا عمروها بزيت الزيتون. ننصحكم نصيحه، ما تخلوش زيت الثوم يخصكم من الدار، ضروري انكم تنقعوا الثوم في زيت الزيتون، خاصة الناس اللي عندهم كبار السن في العائلة ولا الأطفال الصغار راح تعاونكم بزاف بزاف. وما تعجزوش، على بالكم باللي فصل الصيف يحكموا فيه اللوزتين اللي يكونوا واعرين، مليح يكون عندكم زيت الثوم واجد من قبل. كذلك ومن بعد يجي فصل الخريف اللي فيه المناعة تحبط، أطفال ولا حتى الكبار يمرضوا التهاب اللوزتين ويمرضوا يعني حلقهم ويجي عندهم السعال. راح نزيد نشارك معكم كذلك وصفة ممتازة لالتهاب اللوزتين بالبروبوليس، ان شاء الله يوفقني الله عز وجل ونصور لكم الفيديو. الثوم قد ما يقدم يتغير اللون تاعو ويولي هكذا شيء عادي جدا. كي تكملوا كامل الزيت تاعكم هذيك الثوم ما ترموهاش، طحنوها وطيبوا بها، تولي عندكم معجون الثوم. طيبوا به الاطباق تاعكم ما ترموهاش. كي ترحوه ديروا له طبقه تاع زيت الزيتون وخبوه في الثلاجه وولوا طيبوا به الاطباق تاعكم ان شاء الله. باش نهار نوري لكم كيفاش نحتفظ بزيت الزيتون. بسم الله هكذا. الفقاعات هذوما اللي راك تشوف فيهم الهوائيه يخرجوا، نخبوه في مكان مظلم بعيدا عن الضوء والشمس. كيفاش يؤخذ هدايا؟ يؤخذ ملعقه، للكبار ملعقه كبيره، وللصغار ولا المراهقين ملعقه المتوسطه. هذيك شي هذه الصغيره كامل، لا اللي كبيره شويه عليها. يعني شوفوا كي يكونوا رايحين يرقدوا يشربوا ملعقه صغيره من زيت الثوم، وكي يكونوا رايحين ياكلوا في الطبق تاعهم ديروا لهم ملعقه كبيره تاع الاكل في الطبق تاعهم. مثلا طيبتوا العدس في الغداء، اعطوا لهم هذاك العدس ياكلوه وحطوا لهم فوقه ملعقه كبيره من زيت الثوم. هكذا صدقوني المناعه تاع اطفالكم رايحه تقوى، وكذلك حتى يعني ما يمرضولكمش بزاف. وكذلك نتوما كاشخاص ما تمرضوش بزاف والمناعه تاعكم تكون قويه ان شاء الله. وشنو هذا الامر هذا يداوم عليه ماشي مره ولا زوج. اذا هذه هي، اترككم في رعايه الله وحفظه واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.